السلام عليكم يا أخي المسلم. السلام. شو أخبارك؟ الحمد لله. كيف أنت؟ تمام الحمد لله. صحتك تمام؟ تمام الله يخليك. شو بينك نايم؟ والله ايه تصحيت. صح النوم يا خالي. بدي أروح على الحرم. على الحرم. أصلي. تقدر تعدي. من هون هي؟ يا في كمان نقطة منعوك من فوق تنزل على تحت. هون ممنوع، أنا رحت من هون قالوا لي ممنوع. تقدر تنزل على تحت على السهلة، تعرف السهلة؟ لا ما بعرفش شيء هون. هذا مو شكله. أنا ما بعرف شيء من هون. كان أنا ولا. السلام عليكم. ما بعرف ولا شيء من هون، بدي أروح أصلي. بحكي معك شيء. أبو شيخ، بسم الله الرحمن الرحيم. فيش حدا بيشوفني ولا بيسمعني غيرك. لا إله إلا الله. حدا بيشوفني ولا بيسمعني غيرك. شيخ وشيخ. أنا شيخ، فيش حدا. حبيبنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شو أخبارك؟ تمام الحمد لله. كيف أنت؟ الحمد لله رب العالمين. أنا وين يا ابني؟ أنت بمنطقة كارنتينا. أنا شايف هون المواد. طب هاي وين بتودي؟ أنا بدي أروح أطلع من هون. لحد على كارنتينا من هون إذا كان تطلع. بدي أنزل على البلد. على البلد؟ برضه من نفس الطريق من هون. وبدك تعدي تلاقي سيارات بتركب أنت على البلد. قول في سيارات يعني في سيارات. في اليوم في سيارات صار. في اليوم في سيارات. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مع مين بتحكي؟ مع الأخ الشيخ. أنا أخ. فيش حدا بشوفني ولا بسمعني غيرك. بس شو اسمك يا عمي؟ ضايع بيننا. لا شو ضايع؟ بحكي مع الشيخ. أنا شيخ. مع الشيخ اللي قدامك يا مش هيك. أنا شيخ مش شايف حدا قدامي. أنا جاي. اسم الله عليك، سخنان يا عمي إشي. أنا شيخ. بقول لك فيش حدا بيشوفني ولا بيسمعني غيرك. وين أنت أنا جاي آخذك معاي. أنا شيخ. تعال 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 كاميرا خفية. تعال تعال كاميرا خفية تعال. طلع لونه يا زلمة، معاك الكاميرا الخفية، مقلب على الماشي يا حبيبي. طب خلينا نقول مع بعض الكاميرا باي. السلام عليكم. كيف حالك؟ الحمد لله. وين أنا؟ والله انت على التربة، هي طريق البلد. مع مين انت قاعد تحكي؟ مع الزلمة زلمة هايو. انو زلمة؟ هايو. هايو يا زلمة. انو زلمة؟ هايو هون. يا عمي فيش حدا بينك سخنان انت اشي يا زلمة. هايو يا زلمة هايو. وانو انا مش شايف حدا قدامك. هايو. اقول انا وين؟ خوت علي ايه عيب. قابلنا يا زلمة هو طلع ليه؟ انا مش شايف حدا بتحكي معي. هو طلع ليه؟ هو طلع. تعال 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 تعال. كاميرا خفية يا عمي، شو مالك؟ كاميرا خفية. السلام عليكم يا أخي المسلم، كيف حالك؟ وين رايح؟ الله عبده. عالدار؟ اي نعم. بدي أروح على الحرم. على الحرم؟ أيوه. الحرم بدك في طريق من هون بتطلع، بتلف على البلد من تحت. فيش، الجيش منعني. في كمان طريق من هون بتطلع، بتركب في سيارة بتنزل على البلد وبتلف على الحرم. أنا مش من هون. من وين حضرتك أنت؟ أنا من هون كنت ساكن وطالع. فيش مجال توصلني أنت؟ والله ما في مجال، والله أنا عشان مستعجل بدي أروح على بيتي، يعني أنا ساكن هون يعني. طب روح معي. مع الشيخ والله. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا شيخ. والله الشيخ مسكني بيسألني بدي أروح على الحرم. فيش حدا بيشوفني ولا بيسمعني غيرك. الزلمة هذا الشيخ. أنا زلمة. فيش حدا بيشوفني ولا بيسمعني غيرك. أنا ساكن هون يعني. كل الناس بتسمعك، انت زلمة لا اله الا الله، انت زلمة يعني محترم، يعني مبين عليك اسأله بشوف لابس لباس التقوى يعني. شوفه شايفني؟ بتعرفه انت الشيخ؟ انا مش شايف حدا بيطلع فيك، ليش تحكي مع حالك؟ ايه بحكي مع الشيخ. انا شيخ؟ فيش حدا شايفني. انا شيخ؟ خوفني يا زلمة، بقول لك فيش حدا. تعال تعال، شو مالك يا زلمة؟ شو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شو في؟ كاميرا خفية يا زلمة. وين الكاميرا يا زلمة؟ هي الكاميرا يا زلمة. يا زلمة والله انك يا زلمة لا حول ولا قوة الا بالله. السلام عليكم يا أخي. وين الطريق على الحرم؟ الطريق على الحرم مسكرة. من وين الطريق؟ منين بدي أعدي على الحرم؟ مسكرة. وين أروح؟ اطلع من هون. بدك بدك تمشي من هون. أمشي من هون؟ اسأل من مكان. أنا ما هو أنا مش من هون. من وين؟ أنا كنت جوا طالع بدي أروح أصلي. طريق من هون على الحرم، بدك تروح على الحرم طريق من هون. بدي أروح على الحرم. طريق من هون يعني. من هون؟ من هون الطريق. من هون الطريق. على الحرم. مين بتحكي بالشباب؟ مع هذا هذا بده يروح على الحرم. ما بيشوفني ولا بيسمعني غيرك. مع مين بتحكي؟ مع هذا مش شايفه يعني. بقول لك فيش حدا بيشوفني. ضايع انت شيء. لا مش ضايع انا، هي بقول لك بدي اروح على الحرم، انت من هون الطريق. انا بدي اروح على الحرم. هيو انو هيو هذا بتشوفني وبتسمعني وانا جاي. لا مين انت يا عم؟ انا ضايع شيء. لا مش ضايع، انا جاي اخذك معاي. بدي اروح على الحرم. مش حدا يا عم، مش حدا بيشوفني. بدي اروح على الحرم. ليش خايف؟ ليش خايف؟ كاميرا خفية يا زلمة، هي الكاميرا، هي الكاميرا. ليش خايف؟ ليش خايف؟ لا مش خايف انا. كل هذا مش خايف؟ لا بخوف، يعني خوف. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا عينك يا شيخ. هلا هلا. مع مين بتحكي انت؟ مع الزلمة. انو زلمة يا عمي؟ ايوه. سلامات يا عمي. يلا قول للكاميرا باي. السلام عليكم يا اخي المسلم. كيفك؟ صحتك تمام؟ الحمد لله رب العالمين. بدي اروح على الحرم. المنطقة هذه مغلقة، منطقة عسكرية مغلقة من الجيش الإسرائيلي، مغلقة للناس، فيش إلا بدخلهم إلا الناس اللي لهم أسماء يعني على رقم الهوية والأسهم يعني. طب أنا ما معيش هوية. يعني بعيد عنك الناس لما بدنا نخش هون زي الدواب صرنا. معيش هوية أنا. معكش هوية، بدك تنزل من هون وتلف على الحرم، والله أعلم بدخل الحرم. أنا ما كنت وين عم أبو عرفة؟ أهلين مراحب. سلامات، كيف حالك؟ كيف أنت؟ الله يخليك، نحمد. شو بتسوي هون؟ والله أخونا بيسألني على طريق الحرم وبقول له، بقول لي معيش هوية. بسم الله. مش عارف إيه. مالك يا عم أبو عرفة؟ فيش حدا بيسمع صوتي غيرك. حياك الله يا عم أبو عرفة. يا عمي. مع مين بتحكي يا عمي؟ بحكي مع الزلمة المحترم الشيخ هذا الأديب. سلامتك يا عم أبو عرفة. سخنان إيش أوديك على الدار؟ لا والله أنا لا سخنان ولا إشي، أنا يعني الحمد لله. حدا بيسمعني ولا بيشوفني غيرك. مع مين بتحكي؟ والله جاي آخذك معاي. عوض الله بأبو عرفة. ياخذني أنا معي. لا يا عم أبو عرفة، تعال تعال تعال. حياك الله شو جبت. مراحب يا إخواني الأعزاء، ضحكتوا على هالدقن.